أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. إن كل نفس لما عليها حافظ. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ويرسل عليكم حفظه. إن ربي على كل شيء حفيظ. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وكنا لهم حافظين. وربك على كل شيء حفيظ. الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وعندنا كتاب حفيظ. وإن عليكم لحافظين.